السلام عليكم مشاهدينا الكرام. يقول لك الابتسامة في وجه أخيك صدقة. لهذا موضوعنا لنا اليوم حيكون حول الابتسامة. راح نشوفوا شنو هي الأسباب اللي تخلي الكثير من الناس ما يبتسموش. تابعوا معنا. علاش كاين بزاف اللي ما يبتسموش بزاف؟ احنا جايين ظابطين وجوهنا هكذا دايرين موسوسين يا اخو، الله غالب. ما تقدرش تبتسم هكا؟ ما نقدر، الله غالب. زعما نقولوا لك تمشي وتبتسم. ما نقدرش يا انا دوك خرجت مبتسم تقول لي ما تبتسمش. ها قال لي كيفاش تبتسم؟ ها كيفاش نبتسم؟ ها ça va خاوتي bien. ها اخو ما يبتسمش parce que قلوبهم مرض. يا تلقى انت جارك يحسدك صباح الخير ما يقولها لك، ما يبتسم لكش يا، والابتسامة وصالي بيه. ساعات الشعب ما يبتسم. جيرانك ما يبتسموش؟ كاين وكاين يا اخو، كاين اللي انت كي يبتسم لي نبتسم له، ما يبتسمليش ما نبتسملوش يا اخو، من الاخر تسمى باش معناها. كاع نوضو مقلقين وكاع نوضو منرفين تقول لي ما يبتسمش، والله كاع موسوسين. ما نقدرش يا اخو. شحال تبتسم من خطره في النهار؟ jamais ابتسم. يضحك معايا نضحك معاه يا. ابتسامة في وجه اخيك صدقه. ايش بيك شاموتي حشام طل طل. انا نضحك toujours. انا نضحك، انا نضحك.